دولار. ايش يا ابو عزيز؟ كيا ريو خالية الاعلام ب 800. يا بلاش. Galaxy S 97 9 9. ايش هاي Galaxy بسكويته؟ ايه في رومبا، رومبا ب 200. هلا سيارات عم تبين ولا بسكويت؟ حسب شو بدك. بس يا بدنا ننزل على صفحة السيارات. نزلة نزلة خالية العمل برا جوا. خالية العمل، العمل خالية خالية العمل. العمل. اهم شيء العمل. ايه روحي بانوراما، انا حتى ما بعرف شو البانوراما. ايش يعني كامل؟ والله ما بتعرف بانوراما. شو كامل؟ خلص بانوراما ما بتعرف حاجز لا. بانوراما؟ لا، بعرف. حاجز البانوراما ما بتعرفه؟ بالشام ايه بس بعرف. تبع الدير عندكم. يا ابو عزيز ايش يعني كاملة مسكرة؟ ما بعرف. كاملة مسكرة شغلة منيحة؟ كاملة يعني شغلة كويسة، مسكرة شغلة ما كويسة. شو يعني؟ كاملة كلمة إيجابية، مسكرة يعني ما ايه شو يعني مسكرة مختومة ابو يعني عزيز بس بكياسة؟ سؤال، شو قد يعني بتحط مدة لتركب سيارة انت؟ انا؟ صحيح انت ما بتسوق السيارة. حط مدة لتركبك السيارة. بس شو يعني كان؟